بالحلقة الجاية. اختي كانت هون، شو عم تساوي عندك؟ بس واشتب انت ولا؟ روح انقلع من هون. وأنا كمان بتمنى إنه توافقوا على المشروع. رح أوافق. الخبز الحرام طيلة شهر رمضان مبارك، 5 المساء، حصريا على الجديد.